بنات، واش راكم؟ ان شاء الله هذه لا فيديو تلقاكم كامل ملاح وعلى خير. فوالا البنات، كما راكم تشوفوا هنا راني ديتكم فلوغ، ديتكم تحويسه، ديتكم كونكور. اذا راكم حابين تعرفوا هذا الكونكور اللي راني شاركت فيه، اكيد راح نخلي لكم عليه معلومات ان شاء الله. وان شاء الله اذا ربحنا نزيد نوريكم اكثر واكثر. وقبل ما تشوفوا لا فيديو حبيباتي، كوم توجور تنساوش ديروا لي جيم وكومنتير، اكيد راح يفرحني منكم. و... واللي اول مره تشوف قناتي كلها حبيبتي ابوني موا، وشرفتوني في قناتي ومرحبا بكم، وربي يخليكم ليا، نموت عليكم يا اغلى مشتركات. البنات، كان هنايا جورني انكرويابل، هايل نهار. عقبنا مع لي زامي، اكتشفنا حوايج جدد. يعني هنايا داونا نهضروا على البروجي نتاعنا، نعطوهم لي زيدي تاع البروجي نتاعنا. كانوا مع لي بروف يعني من ولايات مختلفة. يعطيهم الصحة. وقلت لكم صح، نهار يعني تعرفنا على بعضنا، يعني نهار كاين هايل. البنات، هذه فورماسيون سبيسيالمون ليتيديون يديروها. كل واحد يبدل ليدي نتاعو، يعني في المقاولات يمد لي زيدي نتاعو، المشروع يدير مشروع معين يطبقه، يجيب فكرة جديدة يخدمها. هنا واش راني ندير، راني نعرف لكم في البلاصه اللي راني رحت لها. وريتكم يعني هذه المنطقه اللي راني رحت لها، نوريكم فيها كيفاش راهي دايره. هنا واش كاين، هنا كاين دار وفيها بيسين، و يعني ما هم ساكنينها. انا قلت لا خلاص. family أصامي friends and poor because c'est الجايحين يأمنوا بك. دونك لي بروميي دينار تاعكم لازم تلموهم، داكوغ.
بروميير انفستيسمون اللي حيجيكم سي نورمالمون حيجيكم سوا من لا فامي سوا من لي زامي فريندز سوا من الفلوس الناس نية وبالهكا فهمت. علاه البارح اللي كانوا حضروا معايا الورك شوب تاع بيزنس موديلينغ قلنا باش تكري شي هكذا راح نبيع الجو قال تاع القارص داكور جوج حبات تخدم 15 لتر هاي بالضبط البروسيس قلنا كاينه une petite remarque راح نديرها لكم ابروبو د لا كومبيتيسيون هاد برايس. لا كومبيتيسيون هاد برايس تبدا في الان كامبس، هي المرحله اللي رانا فيها دروك، مرحله الغوار. نوبلي با بلي ابري كي تربح من الان كامبس غادي تروح تربح في واحد المرحله واسمها ريجيونال. عباكم كي تربح فيها شحال تدي دراهم؟ تدي 150,000 دولار تاع اقل حاجه، 150,000 دولار بالجزيريه من 16 حتى 18 مليار. تسمى يسيفي غير تربح في الغوار، تروح للانترناسيونال 16 مليار حتى 18 مليار. داكور بصح غادي كي تروح ريجيونال غادي تلقى عايش مع ناس واحد اخرين، هذوك الناس باش يهضروا بلغه العالم لونجلي تاعهم باش يكونوا بصح لازم شاهموا كاع الناس هما الناس اللي عندهم علاقه بالمشروع تاعنا. حنا نديروا مقاولات اجتماعيه وناس عندهم مشاكل في المقاولات في المجتمع تاعنا. خلينا نركز. المعنى الاول انه لو سيغمون كليون تاع 1 2 3 ولوا معروفين بشكل عام تزوج احنا نطوروا في المشروع تاعنا. انا ما عجبنيش شايف نروحوا نقصديك القابل منه هو كيف نتخلصوا منه صح. هنايا سنة الله يهديك الله يهديك الله يهديك. صح. إن إمنا شجرة العخعوني كما راكم تشوفوا هنا البنات، هنا كانت لا بلوبار راهي قريب تخلص، يعني مش تخلص ماهيش راح تقضى هنا هذه الفورماسيون. انا راح نكمل لكم هنا لا فيديو. جيسبر ان شاء الله يكون عجبكم.